أقبل البشير والد النعمان بن البشير رضي الله تعالى عنه، أقبل معه ولده النعمان لما كان صغيرا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: يا رسول الله، إني نحلت ولدي هذا غلاما، يعني عنده غلمان اشتراهم بماله، فهي مال كما كانوا يشترون الجارية أو الغلام. قال: يا رسول الله، إني نحلت، يعني أعطيت ولدي هذا غلاما، فأبت أمه أن ترضى إلا أن أشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن الأم خشيت أن يأخذ الإخوة هذا الغلام من أخيهم بعد وفاة الأب، فأرادت أن يكون الشاهد هو رسول الله صلى الله عليه وسلم لتضمن حق ولدها. قال: إني نحلت ولدي هذا غلاما، فأبت أمه أن ترضى إلا إذا أشهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رسول الله، اشهد أني نحلت ولدي هذا غلاما. فقال النبي عليه الصلاة والسلام له: أكل ولدك منحتهم ذلك؟ أنت عندك عدة غلمان فأنت وزعت على أولادك؟ أكل ولدك نحلتهم ذلك؟ قال: لا، يعني أنا ما عندي غلمان كثير حتى أعطي الجميع، لا، أعطيت هذا الغلام فقط. فقال عليه الصلاة والسلام: أيسرك أن يكونوا لك في البر سواء؟ قال: نعم. قال: فاتقوا الله واعدلوا بين أولادكم، أشهد على هذا غيري، إني لا أشهد على جور. هذا ظلم لبقية الأولاد أن تعطي أحدهم وتدع الباقين. أنا لا أشهد على ظلم، الظلم لا أشهد عليه، هذا جور، إني لا أشهد على جور، أشهد على هذا غيري. وأبى النبي صلى الله عليه وسلم أن يمضي هذه الصفقة. أي ظلم يقع فيه الإنسان للآخرين، ظلم الناس في أموالهم أو ظلمهم في منع حقوقهم. موظف أحيانا يأتي إليه الناس يقولون: طيب أعطنا أوراقنا، أنهي معاملاتنا، فيؤخرهم. طيب غدا بعد غد يمنع الناس حقوقهم. يا أخي، من حقي أن تعطيني أوراقي اليوم، من حقي أن تصرف لي راتبي، من حقي أن تسدد إلي مالي، من حقي أن تقبل سيارتي للإصلاح، من حقي أن تسجل ولدي في المواليد، من حقي هذا. فيمنع الناس حقوقهم فيوقعهم في كروبات، هذا يتورط بكروبات يوم القيامة. كما أن من نفس عن الناس الكروبات ووقف معهم، كذلك من جعل الناس في كروبات وشدد عليهم سيسأله الله تعالى يوم القيامة: لما فعلت كذا ولما فعلت كذا.